السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اليوم جبت لكم خبر ان شاء الله مفرح بخصوص تطبيق سنتات واخر التحديثات. خلينا نروح للتطبيق ونشوف شنو هي اخر التحديثات الجديدة. مثل ما تشوفون، هذا هو التطبيق، دخلنا عليه. شوفوا شباب، تنزلون جوا، التحديثات القادمة في الأيام القادمة. أول شي عندك رفع سقف الغرفة إلى 150 عضو، يعني حد الغرفة أو ال room، حد الأدنى هسه 100 شخص، راح يضيفون إلى حد 150 شخص، يعني بال room يقدر يدخل 100 شخص لل room. هذا أول شيء. ثاني شيء، إضافة خاصية الوكلاء، ويمكن أي شخص أن يكون وكيلا رسميا، كما سيتم شراء النقاط فقط عن طريق الوكلاء المتوفرين. عن طريق الوكلاء، شلون شركة زين كاش الوكلاء، نفس هذه الخاصية عندك. ثالث شيء، إمكانية معرفة رمز الإحالة أي مستخدم داخل ال room. تمام شباب، يعني أي مستخدم يدخل ال room تقدر تعرفه من الرمز الإحالة، يعني تقدر تعرفه من رمز الإحالة. عندك رابع شيء، عندك الهدايا القيمة ترسل فقط عن طريق النقاط، والمتلقي يتحصل على النقاط. يعني عندك الهدايا القيمة ما تقدر ترسلها إذا ما نقاط، يعني مو جواهر، يعني الهدايا القيمة ما تقدر ترسلها بجواهر، ترسلها بنقاط تصل بنقاط. تمام، يعني مو جواهر تصل نقاط، عكس، نقاط بنقاط، يعني الجواهر فقط الهدايا البسيطة والمتوسطة. إن شاء الله تكون فهمتوا علي. وخامس شيء وآخر شيء، يتضمن أيضا تحسينات عامة على التطبيق. تمام شباب، وأيضا ضافوا فودوكاش للمصريين، اللي مصريين يتابعوني يابا نزلوا التطبيق، تطبيق بيه ربح. تمام شباب، وإن شاء الله تطبيق فيه خير. لا تنسوا ال like والاشتراك، وننتظر آخر التحديثات. في أمان الله.